حسين عبد العالي، صانع ديال الاواني الخشبية من نوع الكركاع، مجمع الصناعة التقليدية اكادير. المشاركة ديالي في هذا المعرض هذا مشاركة مشرفه، الحمد لله. هذه ماشي المرة الاولى، المرة الثانية المشاركة ديالي في المعرض الجهوي، وكنشاركوا في معارض اخرى، ولكن هذا المعرض هذا كيتميز بزاف ديال المزايا اللي هما في الحقيقة في صالح الصانع التقليدي. المعرض جا في واحد الوقت اللي كنا كنظنوا بانه ما غاديش يكون فيه الرواج، ولكن هو العكس، كان فيه الرواج الحمد لله. كاين اقبال من طرف الاجانب والمغاربة. تنشكروا المنظمين اللي ساهرين على هذا المعرض هذا، وبصفه عامة لا الجهة ولا المديرية الجهوية للصناعة التقليدية، وتنشكروا حتى الناس اللي هما قائمين على السهر ديال هذا المعرض هذا، وتنطلبوا من الزوار ديال اكادير يجيو يقتنيوا منتوجات الصناعة التقليدية ويساهموا المنتوج ديال الصناعة التقليدية ديال البلاد ويشجعوا الصانع التقليدي لانه محتاج هو لهذا التشجيع مادي ومعنوي. شكرا. Enjoy.